اخواتي البنات. باباي غادي، امي ومعاهم اختي حسين في السبيطار. عامل يومي معناها، وانتم تعرفوا ظروف كل شيء. انا واحدة ناس متخرجة عندي 5 سنين، لا خدمة لا حد شيء، واخذة الإجازة التطبيقية في الإنجليزية. قال ما جانا فيه حتى أمر حسين باش نعاملوه معاملة إنسانية كأنه جريح عادي. لا سيد الرئيس، حسين مضروب برصاص الأمن. خويا اليوم يجري 24 عام، كنا باش نعرسوا له في مارس، يصبح يلقى روحه ملوح في السبيطار، نصه كله ميت. واضح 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 واضح. قلت له عندك حق في هذه، عندك حق، حقنا مشينا له، عندك حق. حاجه نقول غلطي فيها، غلطي فيها. تو نمشيو له الناس ويزوروه، او صح ممكن نمشي له هو بيته يزوروا ونثبتوا في وضعيته. كان وضعيته تسمح بدولة تونس، دولة تونس، كما تسمحش خلاص ما خارج. ما الرئيس هو كل نهار يزيد يبطاه، كل ما الامل ينقص راه. خذوا يمشي معقول يمشي صح. اتفقنا. باهي. السيد.